السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وحياكم الله في سلسلة هذه الدروس. في هذا الدرس متابعينا راح نتحدث عن التعامل مع الجمهور. ولا شك أن الجمهور يشكل هاجسا كبيرا عند البعض، ولكن في هذا الدرس سأذكر قانونا بسيطا للغاية يساهم في خلق التواصل الفعال ويضع بعض الأساسيات للتعامل مع الجمهور. وقبل ذكر التفاصيل ضع في اعتبارك 3 أساسيات. الأول، اعرف عدد الجمهور الذي يتواجد في القاعة، وهنا تغريدة لك: أنت تستطيع أن تتحكم في عدد الجمهور إذا أبلغت الجهة بأنني أريد العدد الفلاني يحضر معي لهذا الدرس. ثانياً، اعرف نوعية الجمهور: صغار، كبار، نساء، متزوجون، لأن اللغة ستختلف مع وجود كل هؤلاء، وأيضاً اختيار التمارين والمادة المقدمة. ثالثاً، اعرف ثقافة الجمهور ولو بشكل عام: تعليمهم جامعي، ثانوي، خبراء، أطباء، مزارعون، كي تختار أفكار الخطاب بشكل يتوافق مع الأشخاص الموجودين. لنبدأ الآن مع قانون أطلقت عليه قانون الإتاحة، ومعناه أن تفسح المجال للتعامل الأمثل مع الجمهور، وذلك بعدة أساسيات. أولاً، التواصل عن طريق النقاش الفعال معهم، وتحقيق ذلك يكون حسب طرحك أنت كمحاضر للأسئلة وإفساح المجال للاستماع للإجابة. وهنا أيضاً تقريدة: ضع قانوناً في البداية يحدد موعد طرح الأسئلة حتى لا يسأل الجمهور كثيراً. أما الأمر الثاني هو فسح مجال التمارين لمعرفة مدى فهم الجمهور للمحاضرة من خلال اختيار نشاط مناسب للفكرة الرئيسية. فمثلاً لو كانت فكرتي عن التعليم الإلكتروني، سيكون النشاط عن نقاش حول حالة طالب لا يتفاعل مع التعليم الإلكتروني، فما هو الحل المناسب من وجهة نظركم، من خلال طبعا عمل مجموعات. فهذا أحد أنواع الأنشطة التي تستخدم. وأيضا هناك ما يطلق عليه بنشاط الترفيه بهدف تنشيط الجمهور، مثل لعبة أو لغز أو سؤال. وهناك أنشطة التحليل مثل مشاهدة مقطع فيديو له علاقة بفكرة الموضوع. وأيضا هناك أنشطة الحركة، وهي أنشطة حركية تفاعلية لها علاقة بفكرتك، مثل عمل تعريف التعليم الإلكتروني على بطاقات وتوزيعها على المتدربين ويقومون بترتيبها. أيضا هناك أنشطة يطلق عليها التواصل الجماعي، بأن تكون هناك مجموعات وعليها قائد، ويتم فيها مثلا عملية العصف الذهني حول آلية التعليم الإلكتروني بشكل مميز. ثالثا، الإفساح عن طريق تبادل الخبرات. فمن المهم أن يستمع الإنسان لخبرات الآخرين، وذلك وفق ضوابط يضعها الملقي أو المحاضر في البداية، بأن هناك مثلا حائط خاص لتدوين الخبرات أو أوراق صغيرة لكتابة أهم الأفكار. الأمر الرابع، التفاعل في البدايات، وهنا تكون قوة الملقي في العبور الصحيح للجمهور وخلق الإتاحة المطلوبة عن طريق البداية القوية. فدائما يحرص الخبراء في مجال الإلقاء أن تبدأ بأقوى شيء لديك: قصة، صورة، كلمة معينة، شيء ملفت للانتباه، أو صوت قوي. تغريدة: استعد لأول 30 ثانية كأنك تستعد لمحاضرة كاملة. لماذا؟ لأنها مؤثرة جدا. الأمر الخامس، كسر الجليد، وذلك من خلال التعارف الفعال معهم. فمثلا أطرح عليهم سؤال: كل واحد يخبرني بقصة مختلفة حدثت له في الصغر، وذلك بهدف إتاحة التفاعل والتواصل مع المتواجدين بعضهم ببعض منذ البداية. في نهاية هذا الدرس، إن الإتاحة قانون فعال من المهم تطبيقه في البداية على المجموعات الصغيرة، والتدرب على ذلك، ثم نقله إلى المجموعات الأكبر، وتفعيله يحقق نتائج إيجابية بإذن الله، ولكن بشرط أن تضع قانون في البداية يحدد وقت الأسئلة وطريقة الاستئذان. فهناك الأفكار كثيرة، وأنت القائد في هذا الموضوع. شكرا لكم، ونلتقي معكم في دروس قادمة بإذن الله.
إلى اللقاء.